Bismillah, salam alaikum. معكم technicien spécialisé في الجروز œuvre avec 6 ans ديال l'expérience. هذا الفيديو الاول ان شاء الله ديالنا في هاد لاشين يوتيوب اللي غادي تكون خاصه بالناس ديال الجيني سيفيل. الناس لي زيتيديون سوا لي زيتيديون سوا الناس اللي بداو خدمه سوا لي زونتربرونور. دونك الا كنتم محتاجين بحال هادشي شين فيها لي فورماسيون ديال لي فورماسيون اللي انا عارفهم غادي تحتاجوهم في هذا المجال هذا، ولي فورماسيون ولا لي دي كور اللي غادي تطلبوهم نتوما في لي كومونتير ولا في لي ميساج بريفي. دونك الا كنتم محتاجين هادشي قولوا لي، خصنا نعرفوا اول حاجه باشتراك، وثاني حاجه كتبوا في لي كومونتير باش نكون انا تانا عارف، حيت الا كنتم ما محتاجينش كاينين لي شين بزاف كاينين لي كور سا سي ريان ندير هاد لاشين هادي. دونك على بركة الله في لاباج طرحت واحد السؤال واش محتاجين لا فورماسيون ديال الميتري، كان واحد الجواب كبير وطلبته بزاف ندير هاد الفورماسيون. وفعلا الميتري حاجه مهمه، والناس ديال الدومين ديال الجيني سيفيل شنو ما كانوا دي تكنيسيان دي انجينيور دي زونتربرونور دي بيرو ديتود دي زاركتيكت كاملين كيحتاجوا الميتري في دي طاش ديفيرونت، مي الميتري ضروري خاص الناس يعرفوه. دونك بسم الله على بركة الله غادي نبداو فورماسيون ديال الميتري وغادي نخدمو على منتج بروجي. دونك ان شاء الله هادشي اللي غادي نحاول ندير، غادي ندير فورماسيون كومبليت ديال الميتري، بتيت بروجي اون كلاس. كاين الفونداسيون، غادي نديرو فونداسيون هو اللي غادي يكون فيه هاد الفيديو الاول، وغادي نديرو البلونشي او ريتشوسي. دونك فونداسيون غادي نخدمو الفورماسيون ديال لوطون. دونك هي 21.65 الان نمرو 1. واخا هما كاين بزاف ديال لي لونغرين غادي نديرو حيت عندهم سيكسيون كونستانت، غادي نديرو لا لونغور ديالهم كاملين في اليمون واحد. لا لونغور هو 21.65، لا لارجور و لا هوتور ديالهم غادي نشوفهم في الديتاي. دونك الان 25 على 60 غادي تزاد 10 غادي تزاد 20. دونك 45 20 ديال البروبروتي، 10 ديال البروبروتي ديال من هاد الجهة ومن هاد الجهة، و10 ديال الحفير من هاد الجهة ومن هاد الجهة. دونك هي 60 زائد 20 هي 80، و 25 زائد 20 هي 45. دونك هنا 0.45 على 0.80. ندوزو ل L2، ندير كوطاسيون بحال L2 بحال L1، نحيدو الكوطاسيون اللي درنا، نحيدو هادو ديال L1 حسبناها، وندوزو نحسبو ال L2. دونك ال L2 ها هي عندنا هنا، عندنا هاد L2 من هنا لهنا، لا ميم شوز هنا، هنا
دونك هذه هي اللي كتعاود هنا سيميتريك. نحسبو هادي نضربوها بجوج ونزيدو عليها هادي جوج فاصلة 10 زائد 5.25 نضربو بجوج زائد 1.45 زائد 2.97 19.12 لا لونغور توتال ديال L2 19.12. l'épaisseur عندهم لا لارجور عندهم نفسو. شوفو عند L2 40 زائد 20 هي 60. كنعاود 20 كنزيدو هي يعني 10 ديال البروبروتي. كيف كنعرفو انا البروبروتي كيجي خارج 10 سنتيم دو شاك كوتي على البيطون و10 سنتيم و10 ديال السنتيم ديال ليسباس دو ترافاي باش يبقى لنا ليسباس باش نبوزيو ونديرو الكوفراج ونحيدو الكوفراج. دونك سالينا التيراسمون دابا التيراسمون ديال الفونداسيون التحفير كملناه. ندوزو للارتيكل الثاني هو البيطون. الارتيكل الثاني دونك 17.50 متر كوب ديال التيراسمون. وكنعرفو بان التيراسمون ماشي هذا خصنا نضربوه في 1.2 سا ديبون لا ناتور ديال التيران باش الفوازونمون اللي كيتزاد لينا التراب ملي كنحفرو كيتزاد لينا في الكونتيتي ديالو في الحجم ديالو. دونك هاد الكونتيتي هادي ماشي هي هادي تيوريك 17.51 كونتيتي تيوريك مي في البراتيك غادي تكون 20 ولا كتر. دونك الارتيكل الثاني هو البيطون غادي يكون بالمتر كوب بيان سور. لا ميم شوز غادي نخدمو لي سيميل و لي لونغرين. دونك غادي يعني السميات غادي يبقاو كيف ما هما و لي نومبر ديليمون تاعهم غادي يبقاو كيف ما هما. غادي يتبدلو غير لي ديمونسيون ديالهم. دونك الاس 1 النيميرو لي نومبر ديليمون 8 غادي نشوفو لي ديمونسيون شفنا قبيله هي 0.80 في 0.80 0.30. سمحوا لي كاين واحد الفوط هنا ديال هاد 0.30 في البيطون. مي حنا باش غادي نحفرو يعني الغرق اللي غادي نحفرو به لي سيميل سا ديبون يعني فين كاين البونسول اللي غادي يعطيه لينا لابوراتوار بيان سور. واش كاين البونسول على مترو بارابور للتي ان ولا كاين اكثر ولا كاين قل. دونك حنا غادي نقترحوا باللي كاين مترو ديال الغرق كاين البونسول بارابور للتي ان. دونك غادي نحفرو في هذيك لا فوين بوي ديال لا سيمين رابين. غادي نبداو من تيران تي ان حتى لتحت ديال لا سيمين. دونك حنا غادي نديرو مترو دابا. مي هاد لاوتو هذا تيوريكمون ما يعني ما كيكونش عندنا حتى كيكون كدير ليتيديو تكنيك ولا حتى كيدير لابوراتوار لا ريسيبسيون ديال لي فون دو فوي عاد كيعطينا هاد شحال غادي يهبط ديال الحفير. و بارابور لهاد النيفو هذا عاد سوا كنعرفوا واش كاين عندنا البوكرو بيطون ولا غادي يكون غير البروبروتي. هنا فين كيجي الخدمه ديال لاتاشمون شنو تغياليزا في الشونتي ماشي بارابور هذا كيتسمى لافوميتري اللي كنديرو دابا يعني بارابور لي بلون شنو فيهم. مي في لا رياليتي عاد كنشوفو التيران شنو كاين لا بروفوندور ديال البونسول على شحال عاد كنديتيرمينيو شحال من حاجه سوا واش كاين الكرو بيطون سوا النيفو ديال لي فو دي بوطو
وانفورماسيون اللي في البوطو مكيفوتولناش، ما خاصش يفوتو متر و20. الا كان البروفوندور ديال البونص اكثر من متر و20، سوا كنراترابيو بالكروبيطون، سوا خصنا دوبل لونغرين. خاص لونغرين شاده بين في النيفو ديال السميلات من سميل لسميل، وعاد لي لونغرين اللي شادين في اللي كيكونوا في النيفو ديال الدلاج الطابله ديال الفاتيوم. دونك دابا عندنا سميل 1 دوزناها. سميل 2، لا سميل 2 فيها مترو، شوفوا نتأكدوا، مترو على مترو على 30، واحد 0.30. النومبر ديالو راه حسبناه قبيله 5. دونك دابا عندنا لي لونغرين هما هادو، هما بلوتو غادي تبدل لينا دابا، غادي تبدل لينا لا لونغور ديال لي لونغ. دابا لا لونغرين غادي تولي هي شاده هاد الكوطاسيون هادي، يعني من بوطو لبوطو الان. دونك هي 21.65 الان نمرو 1. واخا هما كاين بزاف ديال لي لونغرين غادي نديرو، حيت عندهم سيكسيون كونستانت، غادي نديرو لا لونغور ديالهم كاملين في اليمون واحد. لا لونغور هو 21.65، لا لارجور و لا هوتور ديالهم غادي نشوفوهم في الديتاي. دونك الان 25 على 60 غادي تزاد 10 غادي تزاد 20. دونك 45 20 ديال البروبروتي، 10 ديال البروبروتي ديال من هاد الجهه ومن هاد الجهه، و10 ديال الحفير من هاد الجهه ومن هاد الجهه. دونك هي 60 زائد 20 هي 80، و 25 زائد 20 هي 45. دونك هنا 0.45 على 0.80. ندوزو ل L2. ندير كوطاسيون بحال L2 بحال L1، نحيدو الكوطاسيون اللي درنا، نحيدو هادو ديال L1 حسبناها، ندوزو نحسبو ال L2. دونك ال L2 ها هي عندنا هنا، عندنا هاد L2 هنا لهنا، لا ميم شوز هنا، عندنا هنا. دونك هذه هي اللي كتعاود هنا سيميتريك، نحسبو هادي نضربوها في 2 ونزيدو عليها هادي 2.10 زائد 5.25 نضربو في 2 زائد 1.45 زائد 2.97 19.12. لا لونغور توتال ديال L2 19.12
l'épaisseur عندهم la largeur عندهم نفسه. شوفوا عند L2 40 زائد 20 هي 60. كنعاود 20 كنزيدو هي يعني 10 ديال البروبروتي. كيف ما كنعرفو ان البروبروتي كيجي خارج 10 سنتيم دو شاك كوتي على البيطون، و10 سنتيم و10 ديال السنتيم ديال ليسباس دو ترافاي باش يبقى لنا ليسباس باش نبوزيو ونديرو الكوفراج ونحيدو الكوفراج. دونك سالينا التيراسمون دابا. التيراسمون ديال الفونداسيون الحفير كملناه. ندوزو للارتيكل الثاني هو البيطون. الارتيكل الثاني دونك 17.50 متر كوب ديال التيراسمون. وكنعرفو بان التيراسمون ماشي هذا خصنا نضربوه في 1.2. سا ديبون لا ناتور ديال التيران باش الفوازونمون اللي كيتزاد لينا التراب ملي كنحفرو كيتزاد لينا في الكونتيتي ديالو في الحجم ديالو. دونك هاد الكونتيتي هادي ماشي هي هادي تيوريك 17.51 كونتيتي تيوريك، مي في البراتيك غادي تكون 20 ولا كتر. دونك الارتيكل الثاني هو البيطون، غادي يكون بالمتر كوب بيان سور. لا ميم شوز غادي نخدمو لي سيميل و لي لونغرين. دونك غادي يعني السميات غادي يبقاو كيف ما هما، و لي نومبر ديليمون تاعهم غادي يبقاو كيف ما هما، غادي يتبدلو غير لي ديمونسيون ديالهم. دونك الاس 1 نيميرو لي نومبر ديليمون 8. غادي نشوفو لي ديمونسيون شفنا قبيله هي 0.80 في 0.80 0.30. سمحوا لي كاين واحد الفوط هنا ديال 0.30 في البيطون. مي حنا باش غادي نحفرو يعني الغرق اللي غادي نحفرو به لي سيميل سا ديبون يعني فين كاين البونسول اللي غادي يعطيه لينا لابوراتوار بيان سور. واش كاين البونسول على مترو بارابور للتي ان ولا كاين اكثر ولا كاين قل. دونك حنا غادي نقترحوا باللي كاين مترو ديال الغرق، كاين البونسول بارابور للتي ان. دونك غادي نحفرو في هذيك لا فويون بوي ديال لا سيمين رادين. غادي نهبطو من تيران تي ان حتى لتحت ديال لا سيمين. دونك نديرو حنا غادي نديرو مترو دابا. مي هاد لاوتو هذا تيوريكمون يعني ما كيكونش عندنا حتى كيكون كدير ليتيديو تكنيك ولا حتى كيدير لابوراتوار لا ريسيبسيون ديال لي فون دو فوي عاد كيعطينا هاد شحال غادي يهبط ديال الحفير. و بارابور لهاد النيفو هذا عاد سوا كنعرفو واش كاين عندنا البوكرو بيطون ولا غادي يكون غير البروبروتي. هنا فين كيجي الخدمه ديال لاتاشمون شنو تغياليزا في الشونتي، ماشي بارابور هذا كيتسمى لافوميتري اللي كنديرو دابا، يعني بارابور لي بلان شنو فيهم. مي في لا رياليتي عاد كنشوفو التيران شنو كاين، لا بروفوندور ديال البونسول على شحال، عاد كنديتيرمينيو شحال من حاجه، سوا واش كاين الكرو بيطون سوا النيفو ديال لي فو دي بوطو و انفورماسيون لي فو بوطو ما كيفوتولناش، ما خاصش يفوتو متر و 20. الا كان البروفوندور ديال البونسور كتر من متر و 20 سوا كنراترابيو بالكرو بيطون سوا خصنا دوبل لونغرين. خاص لونغرين شاده بين في النيفو ديال السميلات من سميل لسميل، وعاد لي لونغرين اللي شادين في اللي كيكونوا في النيفو ديال الدالاج الطابله ديال الباتيوم. دونك دابا عندنا سميل 1 دوزناها، سميل 2
لا سيميل فيها مترو، شوفوا نتأكدوا، مترو على مترو على 30، واحد 0.30. النومبر ديالو راه حسبناه قبيله 5. دونك دابا عندنا لي لونغرين هما هادو، هما بلوتو غادي تبدل لينا دابا، غادي تبدل لينا لا لونغور ديال لي لونغرين. دابا لا لونغرين غادي تولي هي شاده هاد الكوطاسيون هادي، يعني من بوطو لبوطو. الان حسبوا لا لونغور دابا ديال لي لونغرين الان، منين غادي نديرو الكوطاسيون من بوطو لبوطو. دابا مبقاش لي فوي ديال لونغرين، هاد البلاصه هادي كتكون محفوره بلا سوميل. هنا لونغرين كتجي غير من هنا هذا التيراسمون ديالها، مي لونغرين ريالمون كتوصل من البوطو حتى البوطو. الكوطاسيون من البوطو للبوطو، وهنا عاوتاني من البوطو للبوطو. انا درت هاد الكوطاسيون، وهنا ايغالمون من ليكستريميتي ديال البوطو لهاد البوطو، ومن هاد البوطو لهاد البوطو. هنا عندنا الان في على برا في ليكستريميتي، والداخل عندنا ال2. دونك نحسبوا هاد الكوطاسيون. نحسب هاد الكوطاسيون هادي ونضربها بجوج حيت هي اللي كتعاود هنا. دونك 2.48 زائد 2.48 زائد 2.48 زائد 0.8. دونك لا بلوطو هنا من البوطو كوطاسيون من البوطو قبيله كانت عندي 0.8 في لي تيراسمون، من البوطو للبوطو 1.35 2.48 زائد 1.35 هادو مضروبين في جوج ديال الكوتي الاخر، زائد 4.5 زائد 4.5 زائد 0.95 زائد 2.08 زائد 3.32 18.41. ثلاثة وثلاثين فاصلة 20 la largeur ديالهم هي 0.25 l'épaisseur ديالهم هو 0.60 je pense L1 0.60 شوفوا L1 خصنا نشوفوا دابا لا لونغور ديال لونغرين L1. كنحاول كنربح الوقت شويه باش ما يطولش الفيديو. انا درت الكوطاسيون ديال L2، هنا عندنا 2.50 زائد 5 زائد 6 هنا 6. دونك هذه هي سيمتريك كنا كتعاود هنا، هي نفسها هنا. دونك هذه مضروبة بجوج زائد 2.8 زائد هذه 3 يتيكال 22.70 نفسها هنا 0.40 اي فوالا. ابخي غادي عندنا لي ماسيف هما هادو اللي كاينين هنا.
هادو دي ماسيف. الدور ديال لي ماسيف نشوفو الديتاي ديال الماسيف. الام ان هذا هو الام ان ماسيف ان هو هذا ام 50 في لاوتور في البروفوندور ديالو 50 لا لارجور 50 على 50. لو رول ديال هاد الماسيف هذا ملي كيكون عندنا لونغرين ما شاداش في البوطو، ماشي هاد لونغرين هذا شاده من هاد البوطو هذا وشاده في هاد البوطو هذا، دونك مكروشي هنايا. ولكن ملي كيكون لونغرين عندنا شاده في بوطو ولا ما شداش كاع في بوطو، شاده غير في لونغرين. مثلا باغ اكزومبل كنت عندنا لونغرين من هنا لهنا، غتكون شاده في هاد لونغرين هادي وشاده في هاد لونغرين هادي. دونك هاد لي لونغرين اللي ما شادينش في البوطو كيكونوا شادين في اللونغرين، ودونك كيأثروا علينا على هاد لونغرين اللي شادين فيها كيجروها. وداكشي علاش كنديرو ماسيف هنا 50 على 50 وكيكونوا فيه واحد جوج برات باش كيعاونوا هذاك اللونغرين ما تتحركش. الا جات شي حاجه ما تتحركش الباتيمون، اذا تحركت ما تجرش اللونغرينا عندها، تبقى شويه تعاون بهذا الماسيف هذا. دونك 50 على 50 شحال عندنا من واحد جوج ديال لي زيليمون. دونك انا ماسيف 1 ماسيف واحد اللي نومبر ديليمون جوج كاينين 0.50 0.50 سالينا هنا. بقات لينا بقاو لينا لي بوطو خصنا نحسبو البيطون ديال لي بوطو. نشوفو لي تيب ديال لي بوطو. كاين 3 تيب دي بوطو: P1 P2 P3. P1 25 على 30، P2 25 على 35، P3 25 على 25. دونك هنا في هاد في لي بوطو نديرو P1 لي تيب ديال لي بوطو P2 و P3. نحسبو لي نومبر ديليمون ديال لي بوطو. P1 واحد، P3 جوج، 3 4 5 6 7 8 P2 P2. دونك 8 ديال لي زيليمون. 8 نشوفو P3 بان ليا غير جوج، هادي و هادي دو زيليمون هادو P3. P3 دو زيليمون. P2 شحال كاين من اليمون ديال P2؟ P2 هادي واحد جوج 3 صافي هما اللي كاين. دونك كاينين 3 زيليمون ديال P2. نشوفو دابا لي ديمونسيون ديالهم. P1 قلنا 0.25، P1 0.25 على 30 0.30. لا بروفوندور ديالهم اللي كما قلنا قبيل هادو بعدا دي فيب دي بوطو، ماشي لي بوطو. لي في البوطو هما اللي كيكونوا من السنيله للدالاج، اللي كيكونوا رومبلاي يعني كيكونوا مغطين، هادو دي في دي بوطو. دونك البروفوندور ديالهم شنو اللي كيحكم علينا هو البونسول، فين كاين النيفو ديال البونسول، فين لقى لينا من حفرنا لي هاد لي فوي كيجي لابوغاتوار كيشوف هاد لو سول واش هو لو بونسول ولا مازال خاص نزيدو نحفرو. دونك هذاك النيفو ديال اللي كنلقاو لو بونسول هو اللي كيحكم علينا في هاد لي في بوطو. دونك حنا اعتبرنا انه كاين مترو غادي نديرو مترو. دونك P2 قلنا ديمونسيون P2 0.25 على 35 و 25 على 25.
25 دونك 25 بثلاثة 35 0.35 وهنا 25 واحد كلهم نفس لاوتور ديالهم. دونك البيطون جو بونس بلي ساليناه هنا. البيطون مازال لنا حاجة وحدة هي الدالاج ليبيسور ديال الدالاج كيكون في لا كوب ديال لونغرين. كوب لونغرين هي كوب ان يعني لا كوب دونك 10 فهاد البلون كاين 10. دونك الدالاج نوع ديالهم بيان سور واحد. لي ديمونسيون ديالهم هذا 0.10. لي ديمونسيون ديالهم هي الروتاسيون الدالاج غادي يكون هنا. دونك هي هاد الكوتاسيون هاد 10.10 على 6.5 10.10 على 6.5 هي هذه الدرجة. هاد التوتال هذا التوتال ديال البيطون غادي نجمعوه هاد هنا بلاس ان زائد هاد الكارو هادي زائد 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 هادي دونك 18 فاصلة ديال البيطون. شنو اللي بقى لينا؟ كنا دايرين لارتيكل ديال لي ريسوناج. الارتيكل الثالث هو لي ريسوناج 3. لي ريسوناج هما ريسوناج هو البلوقاج، هو هذاك الحجر اللي كيكون نحطوه كنديرو رومبلي، كنديرو لي سيميل ولي بوطو ولي لونغرين، كنديرو رومبلي وكنديرو هاد لي ريسوناج. هذا هو الحجر اللي كتجي فوق منه الدالاج. دونك لي ريسوناج يعني لي ميم ديمونسيون ديال الدالاج. لي ريسوناج هو كيجي تحت الدالاج، يعني لا سيرفاس ديال لي ريسوناج لا سيرفاس ديال لي ريسوناج غير هو غادي نديرها بالمتر كاري. متر كاري فاصلة 65. هذه هي المتر، هذه لا سيرفاس ديال لي ريسوناج اون متر كوب. دونك سالينا هاد الميتري ديال الفونداسيون ديال هاد لا كلاس. هذا البيطون اللي مازال فيه هو مازال اللي فيه رياج بور لي دوفين. علاش قلت لي زونتربريز في الاول؟ لي زونتربريز كيديروا لافونميتري على قبل الدوفي، ملي كيبغيو يحطوا ان دوفي عطيه لشي واحد يعني غالبا في البريفي كيعطيه دوفي يعني الاثمنه ديال شحال غادي يشد هاد الخدمه هادي. الاغلبيه ديال لي زونتربرونور اللي ما قراوش هاد الدومين هذا كيديروا يعني كيعطيو الثمن ديال المتر كاري ديال الا كان الدار ولا العماره بالمتر كاري
فيها 100 متر، وكيعطيك ثمن ديال 100 متر في كل ايطاج 1000 درهم ولا 1200 درهم المتر كاري. ميم ملي كيديرو ان دوفي فيه لي كونتيتي كيديرو المتر ويديرو الدوفي، كيكون بلو بريسيز وكيكون عارف الثمن اللي غادي يعمل البيطون لي كونتيتي ديالهم، الفراياج لي كونتيتي ديالهم. بالنسبه للفراياج، راه كاين نوتخ ميثود باش نديفينيو الكونتيتي ديال الفراياج اباز ديال البيطون. الكونتيتي ديال البيطون هي لا ميثود ديال لي غاسيون، شاك إليمون شحال فيه. مثلا البيطون عندنا هنا 18، نعتبرو ان 18 كل متر كوب فيه 100 كيلو، ولكن هادشي ديفيرون، ماشي البوطون ماشي هو لي بوتر ماشي هي لي سيميل. شاك إليمون كيكون عنده يعني الغاسيون ديالو اللي كيكون بليز او موان يعني ريزونابل باش كنحسبوا الكونتيتي. يعني كتحسب البيطون ديال لي كونتيتي ديال البيطون ديالك كديرهم في الدوفي، ولي كونتيتي ديال الفراياج كدير على باز ديال لي غاسيون. مثلا عندك هنا 18 متر كوب، نعتبروا ان كل متر كوب فيه 100 كيلو. دونك غادي يكون دي دونك غادي يكون 1808 ديال كيلو طن و 800. كيدير له ديك الساعات كيدير له البري ديال الفراياج، وكيعطي دوفي البروبريتير اللي باغي يبني البروجي ديالو. دونك هادي ميثود تقريبيه. حنا في الفورماسيون ديال الميتري ديال الفراياج غادي نديرو بيان سور الميتري ديال الفراياج ديتايي. كنتمنى يكون هاد الفيديو وهاد الفورماسيون يعني عجبتكم ويعني محتاجينها، وهادشي بغيت نعرفو. الا كنتم محتاجينها ويعني وبغيتوا هاد الفورماسيون نكملوا في هاد الفورماسيون، كتبوا ليا، علموني، اشتركوا في القناه بيان سور، وديروا لايك الا عجبكم الفيديو. كاين دي رومارك كنصلحهم نبدلهم، سمحوا لي هذا الفيديو الاول ديالي اللي غادي نسجلو، كنتمنى يكون في المتناول. و اتري بيانتو ان شاء الله باش الفيديو الثاني ديال الفورماسيون البيطون اللي غادي نديرو فيها في الميتري ديال البلانشي او سوسول او ريتشوسي. اي ابري غادي نديرو الميتري ديال الفرياج ديال الفونداسيون والميتري ديال الفرياج ديال البلانشي او ريتشوسي. دونك هنا السلام عليكم.